السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. في الاختبار الأخير قبل مواجهة الأهلي، ريال مدريد يخسر في الليغا على يد مايوركا. تلقى ريال مدريد الخسارة بهدف نظيف على يد ريال مايوركا في اللقاء الذي جمع الفريقين عصر اليوم السبت ضمن مباريات الجولة العشرين بالدوري الإسباني. هزيمة الملكي جعلته يستمر في وصافة الليغا ب45 نقطة، وقد يتسع الفارق مع برشلونة المتصدر ب50 نقطة والذي يلعب الليلة مع إشبيليا، بينما رفع مايوركا رصيده إلى 28 نقطة في المركز العاشر. وتأتي الخسارة في اللقاء الأخير قبل توجه ريال مدريد إلى المغرب لمواجهة الأهلي في نصف نهائي كأس العالم للأندية الأربعاء المقبل. ولم تكن الخسارة أكبر المصائب لكتيبة كارلو أنشيلوتي في لقاء اليوم، بل كانت الثانية بعد إصابة البلجيكي تيبو كورتوا أثناء الإحماء قبل اللقاء. ووفقا للتقارير فإن كورتوا بنسبة كبيرة لن يلحق بمواجهة الأهلي، وقد لا يسافر مع البعثة إلى المغرب لينضم إلى قائمة المصابين كريم بنزيما، إيدر ميليتاو، إيدين هازار، فلوران ماندي ولوكاس فاسكيز. هدف المباراة الوحيد سجله ناتشو فرنانديز بالخطأ في مرماه برأسية في الدقيقة 13 بعدما حول عرضية لاعب مايوركا في شباك لونين.